السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الثانوي، مسارات إن شاء الله يا جماعة بنراجع مع بعض النهاردة. الجزء الأول عبارة عن راجع جميع الدروس نحل عليها مسائل. الجزء الثاني أو المقطع الثاني إن شاء الله من الفيديو يكون حل زي اختبار يا جماعة كده إن شاء الله شامل المنهج كامل. يمكن عندنا طبعا الباب الأول تشابه التوحيدات الهندسية والدائرة. أول درس يا جماعة بيقابلنا درس المطلعات المتشابهة. السؤال الأول بيقول لي في شكل المجاور إذا كان الشكل MNBQ يشابه الشكل XYZ W أوجد معامل التشابه. مهم يا جماعة جدا أشوف مين جاي الأول. طبعا بشتغل من الشمال لليمين كده، خلاص كده. فالMNBQ ذكره الأول، هو أتكلم على الأول يا جماعة، ده اللي يبقى فوق أقسم ده على ده. هي ضلع على نظيره، أقدر أقول مثلا ضلع الBQ مقسوم على ZW، أو الMQ مثلا الMQ من نظره هنا الإكس يا جماعة الإكس دبليو. طب الإم كيو هنا بيساوي كام؟ بتساوي 8، وهنا الدبليو إكس بتساوي 4، هيساوي يا جماعة الحل 2. تمام كده. السؤال التاني يا جماعة بيقول لي المثلث جا ال إم يشابه المثلث كيو اس تي، ما قيمة إكس؟ هنا لازم أكون تناسب. طب كده نعتبر منين؟ التناسب بيجي من هنا يا جماعة، دي أهم حاجة، دي عبارة تشابه. أقدر أقول له كده الجا ال الدرجة اللي يا جماعة اسمة نظيره اللي هو الكيو اس يساوي ال ام على اس تي، يساوي كمان الجا ام الأول مع الأخير على الكيو تي. طب الجا ال يا جماعة، جا ال أصلا مجهول، تمام، وما يلزمنيش في حاجة، مش عايزه في حاجة، أنا عايز ده هلغي دي. ال ام بتساوي كام؟ ال ام اللي هي 6 اكس ناقص 3 مقسوم على اس تي اللي هو 3 هيساوي الجا ام اللي هو 4 على الكيو تي اللي هو 2. هختصر كده مع بعضه على 2 وعلى 2 يا جماعة، ايه؟ 2 على كام؟ على 1. وبرضه اختصر ده كله، اختصره على 3، ممكن كله على 3 على 3 على 3. طبعا ده بقى 1 1 وده 2، يعني خلاص 2 اكس ناقص 1 ب2. ودي الواحد الطرف التاني، 2 اكس بتساوي 3. أما أقسم على 2 الإكس هتساوي كام؟ على 2 وعلى 2 إكس بتساوي 1.5. السؤال التالت في الشكل المجاور إذا كان المثلث ABC يشبه المثلث DEF أوجد محيط المثلث DEF. طبعا يا جماعة عارفين إن طالما المثلث يشبه مثلث تاني يبقى الضلع على نظيره يساوي الضلع على نظيره، يساوي محيط على محيط، يساوي ارتفاع على ارتفاع، يساوي متوسع على متوسع، هكذا يا جماعة. فالأولاني هنا يا جماعة ده معروف محيطه اللي هو 5 زائد 7 زائد 6 اللي هو ب18 يا جماعة. المحيط الأول يعني 18 مقسوم على المحيط التاني اللي هو عرفه هنا اكتبه إكس، هيساوي أي ضلع هنا يا جماعة مع نظيره. طب مين معروف عندك هنا؟ المعلوم دي إي. أشوف الدي إي يا جماعة هنا، دي إي مين يعني زيه هناك نظيره أي بي، يبقى أقسم أي بي اللي هو 5 على 3 يا شباب، على 3 وضرب تبادلي يبقى 5 إكس. 3 في 18 ب4 وإيه و50، أقسم على 5 وعلى 5 يا جماعة الإكس هتساوي 10.8. نختار الدرس اللي بعده يا جماعة المثلثين المتشابهة. بيقول لي حدد إذا كانوا مثلثين متشابهين أم لا، وإذا كانوا متشابهين اكتب عبارة التشابه. نبدأ مثلا بالسؤال يا جماعة على اليسار ده. تلاحظ عندك في الأول خالص الزاوية دي يا جماعة بتطابق دي منين؟ تقابل بالرأس. أقول له كده زاوية تي دبليو زد بتطابق زاوية اكس دبليو واي، ده أول واحدة يا جماعة. طب نقسم كل ضلع على نظيره. الضلع تي دبليو نظيره واي دبليو بتساوي 10 على 20 هتساوي نص، سماها رقم 1. الضلع يا جماعة التاني الزد دبليو اسمة اكس دبليو بتساوي كام؟ 11 على 22، يعني برضه بتساوي نص يا جماعة، دي سماها رقم 2. تمام كده. ممكن تسمي دي 1 دي 2 دي 3. أقول له من 1 و2 و3 أقول لهم إيه يا جماعة؟ إيه؟ متشابهان.
طيب طلب مني كمان عبارة التشابه، اكتبها ازاي؟ اكتب الاولاني بكيفك انت عادي، والتاني حسب الاولاني. يعني اقول المثلث مثلا تي دبليو زد يشابه المثلث التي زي الواي، والدبليو زي نفسها يا جماعة، والزد زي مين؟ زي الاكس. السؤال التاني يا جماعة عندك الشكل التاني، مثلثين قائم الزاوية. 47 يا جماعة دي هتساوي زاوية جي، أقول له زاوية جي بتساوي 90 ناقص 47 بتساوي كام؟ 43. يبقى دي يا جماعة 43. هنا أقدر أقول لك مبدئيا كده غير متشابهات. ليه؟ 47 أهي، هل في زيها 47؟ لا. لو جيت تجيب دي تطلع بكام؟ هتطلع ب46. هنا أقول له 90 ناقص 44 يا جماعة بتساوي 46، اللي هي دي زاوية مين؟ زاوية الإيه. تمام كده؟ طبعا من شروط تشابه المثلثات إن الزوايا متناظرة وتكون متطابقة. أقول هنا لا يوجد زوايا متناظرة متطابقة. أقول يعني إيه يا جماعة ده؟ غير متشابهة. واضح كده يا شباب؟ طب نشوف السؤال اللي بعد كده. يقف منصور بجوار بناية عندما كان طول ظله 9 قدم. الشخص يا جماعة هو الظل 9 قدم، وطوله هو نفسه 6 قدم، وكان ظل البناية 322.5. لو عندك بناية برضه يا جماعة هنا اهي عالية كده زي كده، بناية ظلها 322.5. أوجد ارتفاع البناية يا جماعة، اعتبرها إكس، ارتفاع البناية إكس. طبعا نحل ازاي يا شباب؟ طبعا أنت عارف إن ظل البناية على ظل، أو طول البناية على طول الشخص يساوي ظل البناية على ظل الشخص، أو تقول له طول على ظل يساوي طول على ظل، طول البناية على ظلها يساوي طول الشخص على ظله. ده صح يا جماعة وده صح. يعني أعرف أقول كده إكس مثلا على 322.5 اللي هي طول البناية على ظلها يساوي طول الشخص على ظله. أقدر أختصر على 3 مثلا فيها يا جماعة، فيها 2 على 3 فيها 3، وضرب تبادلي يبقى 3 إكس 2 يا جماعة في الرقم ده كام؟ 300 ب 600، و22.5 في 2 ب45، يعني 645. اقسم على 3 وعلى 3 أو حل بالحسب براحتك، هتساوي أدا 2 أدا 1 أدا إيه يا جماعة 5 15، يبقى 215 قدم. ده ارتفاع مين؟ البناية. السؤال اللي بعد كده درس المستقيمات المتوازية أو زاوية متناسبة. عارفين يا جماعة طبعا لو عندنا مثلا مجموعة مستقيمات متوازية زي كده يا جماعة، اعتبرها متوازية، وقطعهم قاطعين مثلا زي كده، بيؤدي إلى وجود أجزاء متناسبة. يعني الجزء ده يا جماعة ده اسم ده يساوي ده اسم ده، أو جزء على الكل يساوي جزء على الكل، وهكذا يا شباب. أهم شيء عندك إيه؟ أهم شيء الترتيب وأنت بتحل. يعني هنا ال AB يوازي DC، إذا أقدر أقول له ال AB اللي هو عبارة عن X ناقص 2 اسم الجزء ده يا جماعة اللي هو 5، ده اسم ده يساوي الجزء ده اللي هو عبارة عن كام؟ كلها 10 وده 4، إذا دي 6 على كام؟ على 4. قلنا جزء على جزء يساوي جزء على جزء تاني. تمام كده؟ ضرب تبادل يا جماعة الأول، يبقى 4 في إكس ب4 إكس ناقص 8 بتساوي 5 في 6 ب30. ودي بإشارة مخالفة الطرف التاني، يعني 4 إكس بس بتساوي 8 وكام؟ 38. نقسم يا جماعة الطرفين على 4 وعلى 4، يعني الإكس هتساوي كام؟ 8 على 4 يا جماعة أقرب حاجة ليها طبعا إن فيها 9 9 و4 في 36، يبقى معانا كام عندك؟ معانا تقريبا 2 على 4 يعني نص، يعني 9.5. طب هنا يا شباب، هنا نفس الشيء بالظبط. تلاحظ المطلوب عندك إكس جزء أهو، وده كل، أعرف أقول له الجزء على الكل هيساوي هنا برضو الجزء على الكل اللي هو 9
على كام؟ 9 زائد 6 15. نختصر مع بعض كده مع الأول أي حاجة. يعني مثلا على 3 وعلى 3 يا جماعة هنا فيها 5 وهنا فيها 3. تمام كده؟ يبقى 5 إكس تساوي 3 في 18 و4 وإيه و50. أما أقسم على 5 وعلى 5 إكس هتساوي أدا 1 هنا 0. يبقى 40 يا جماعة. الخمسة فيها كام؟ 8. 10 و8 من 10. تمام. واللي في المثلث بي كيو ار جاب لي الاس ار يا جماعة اللي هو 2.5، وجاب التي كيو ب3، والبي تي ب7.5. أوجد بي اس اعتبرها اكس. نفس الكلام برضه هعمل ايه؟ جزء على جزء يساوي جزء على جزء تاني، أو براحتك أنت، كله شغال صح. طبعا مش بالترتيب يا جماعة، طالما شغال ترتيب خلاص. أقدر أقول له كده مثلا اكس مقسومة على 7.5. اكس على 7.5 يبقى 2.5 على كام؟ على 3. اوعى تعمل عكس، بدأت من هنا أبدأ برضه من هنا يا جماعة. لكن اكس على 7.5 3 على 2.5 لا غلط. نعمل يا جماعة ضرب تبادلي. الضرب التبادلي يا شباب. وأقدر أختصر برضه قبلها برضه أختصر مثلا دي على 3 وعلى 3. مثلا دي فيها 1 ودي فيها 2.5. يبقى الإكس بس بتساوي 2.5 ضرب 2.5، يعني 25 في 25 ب625. والفصل على كام رقم؟ بعد رقمين. طيب بس كده. الدرس اللي بعده عناصر المثلث المتشابه يا جماعة. اتفقنا زي ما قلنا قبل كده في الدرس اللي فات، أقدر أقسم أي ضلع على نظيره، أو ارتفاع على ارتفاع، أو متوسط على متوسط، أو منصف على منصف يا جماعة. كل ده يساوي إيه؟ يساوي أي ضلع على نظيره. يعني هنا أقدر أقول لك 6 ارتفاع على إيه ارتفاع إكس هتساوي الضلع هو 9 نظيره كام؟ 12. تمام كده؟ يبقى 9 في إكس يا جماعة ب9 إكس. 12 في 6 ب72. لما أقسم على 9 الطرفين إكس بتساوي 8. نيجي هنا هقسم برضه متوسط على متوسط. 10 على إكس هتساوي 15 الضلع على الضلع على 12. اختصرها على بعضها كده. مثلا على 3 فيها 5 على 3 فيها 4. يبقى 5 إكس بتساوي 4 في 10 ب40 يا جماعة. إكس هتساوي كام؟ مقسم على 5 إكس هتساوي 8. أوجد قيمة إكس يا جماعة. طبعا ده منصف زاوية، ده منصف زاوية. اتفقنا بعمل إزاي؟ بقول 15 اسمة إكس تساوي 10 اسمة 4. 15 اسمة إكس هتساوي 10 اسمة 4. فلو قلنا 15 اسمة 10 على إكس على 4 تمشي صح برا كمان، تمشي صحيح. أو أختصر الأول أضرب زي ما هي كده وخلاص. خلي زي ما هي. قول له 10 إكس ضرب تبادلي 4 ب15 ب60. أما أقسم على جماعة على 10 أو على 10 إكس بتساوي إيه؟ 6. طب الطرف التاني عندك المسألة التانية رقم 4. هتقول مثلا يا جماعة 6 على إكس. طب دي كام؟ المسافة دي من هنا لحد هنا كده طبعا كلها 18. يبقى المسافة دي هي الباقي من 18 يا جماعة. 18 هشوف منها الإكس ادينا الجزء ده. وضرب التبادل زي ما قلت لك نفس الكلام. معلش مش تبادل الحاجة الأول أكون تناسب صح. هقول له 6 على إكس ده على يا جماعة يساوي 14 اسمة 18 ناقص إكس. أقدر أختصر الأول على الاتنين فيها 3 عشان نصغر المسألة شوية بس. على الاتنين فيها إيه؟ فيها 7. طبعا أختصر بسط مع بسط عادي أو بسط مع مقام يا جماعة حسب المسألة. ضرب تبادل يلا كده مع بعض. 3 في 18 ب54 ناقص 3 إكس. أضرب التضاعف في كله هتساوي 7 في إكس يا جماعة. حتى الطرف التاني بإشارة مختلفة يبقى 10. عندك 10 إكس ب54. أقسم على 10 وأقسم على 10 الإكس بس. لما أقسم على 10 يا جماعة أحط رقم زي ما هو. الفاصلة بعد كام؟ بعد رقم 1 لأن عنده 0 1 بس. يبقى 5.4 من 10.
نيجي يا جماعة لدرس الوحدة التانية بتاع الحالات الهندسية. أول درس فيها اسمه درس الانعكاس. بيقول لي مثل كل مما يأتي وارسم صورته بالانعكاس المحدد. المثلث ABC الذي رؤوسه A و B و C زي ما انت شايف كده بالظبط. هنحاول نرسم بس شكل سريع كده إحداثيات مثلا ولتكن بالمنظر ده. ونحط يا جماعة النقاط. النقطة A -5 و3 أهي، -5 1 2 3 4 5، ونطلع فوق 1 2 3 لأنه هنا دي نقطة A. نقطة B 2 و0 يعني على الخط نفسه ده B. نقطة C 1 و2 أهي، دي اللي C يا جماعة 1 و2. هنوصلهم ببعض كده. نوصل مثلا ال A بالC وال A كمان بال B وال B بالC زي كده عشان. طب نحط الصورة. لو قال لي مثلا يا جماعة انعكاس حوالين محور إكس بعمل إيه؟ بثبت الإكس، يبقى الإيه شرطة هي عندك -5 وغير إشارة مين؟ الواي. طب البي شرطة ثبت الإكس. طب الصفر له إشارة؟ لأ، هيبقى زي ما هو يا جماعة، زي ما هو صفر. طب النقطة سي شرطة ثبت الإكس وغير إشارة مين؟ الواي. أو هنا معنى أصح انعكاس حول محور إكس يا جماعة. هو شوف بس المسافة دي قد إيه؟ 1 2، يبقى هنا برضه 1 2 بحط كده. هي فعلا النقطة يا جماعة عندك كام وكام؟ 1 و-2 أهي اللي هي سي شرطة. طب الإيه شرطة يا جماعة؟ -5 و-3، فعلا -5 يا جماعة. وانزل تحت كام واحدة؟ 3 برضه هنا كده، نفس المسافة. نقول له إيه شرطة، نوصل الكلام ده ببعض. طبعا نقطة بي نفسها يا شباب، البي على الخط نفسها، البي نفسها. نغير بس اللون، خلي مثلا أزرق. ونوصل الإيه شرطة بالسي شرطة والسي شرطة بالبي هنا يا جماعة زي كده. كده جبنا الصورة والانعكاس رسمنا مع بعض النقاط، وإن شاء الله سهلة وبسيطة جدا. شوف السؤال التاني ده. الدرس التاني قاعد بيقول لي الإزاحة. طبعا الإزاحة أو الانتقال بيديني إما يديني قاعدة أو هو بنفسه يقول لي انتقلت مثلا يمين 4 وحدات والأسفل أو أعلى وحدتين وهكذا يعني. تحويل ينقل الشكل. طالما قال لك كلمة تحويل ينقل، كلمة ينقل أهو، يبقى انتقال أو إزاحة أو انسحاب. لو قال لي تحويل يدور الشكل يبقى هو اسمه دوران. تمام كده. لو قال تحويل يكبر أو يصغر الشكل يبقى تمدد. رؤوس الشكل الرباعي يا جماعة كما هي في الآتي ده زي كده. إذا أزيحت بمقدار 4 وحدات يمين، يعني 4 وحدات معناها يا جماعة يعني كل إكس وواي تصبح إيه؟ إكس زائد 4. طب والواي 5 وحدات لأعلى، يبقى أقول الواي 5 الأعلى يا جماعة. فإن احتاج نقطة كي شرطة يا جماعة. الكي نفسها بكام؟ الكي أهي. أزود على الاتنين 4 وزود على 5 5، يبقى 6 و10 حسب القاعدة يا جماعة اللي هو جايبها لي. قاعدة الإزاحة مطلوبة يا جماعة نكتب النقطة من A إلى الموقع C. سهلة جدا. أشوف إن A أهي يا جماعة، دي ال A أهي والC هنا دي. تمام كده. مشيت المسافة دي قد إيه؟ هنا مثلا كده أدا 1 2 3 4 5 6 7. يبقى أقول له كده يا جماعة الإكس زائد 7، زودناها 7. طب والواي طلعت فوق الموجب أهي 1 2 3، يبقى واي زائد كام؟ 3. يبقى كل إكس وواي أصبحت إكس زائد 3 زائد 7 وواي زائد كام يا جماعة؟ واي زائد 3. صورة النقطة B في الشكل المجاور تحت يا جماعة الإزاحة الرياضية القاعدة دي. طبعا إكس زائد 3 وواي زائد كام؟ 1. نيجي للنقطة B أهي. إكس زائد 3 امشي يا جماعة 3 ده 1 2 3. طب واي طلعت فوق 1 طلعت فوق أهي يا جماعة نقطة. دي النقطة. طب دي إحداثها كام وكام؟ طبعا تساوي 0 و0. يبقى أقول له كده ده 1 2. يبقى 2 يا جماعة. نطلع فوق كام؟ 1 2 3 4 2 و4. أصبحت عند 2 و4 يا جماعة. نختارها بمنتهى البساطة. صورة النقطة -7 و6 ناتجة من
من القاعدة يا جماعة ده، كل إكس زودها 5 وكل واي نقص منها 2 يا جماعة، يبقى ده هيقول له -7 زائد 5 وكل واي اللي هي 6 نقصها 2 حسب القاعدة يا جماعة. تمام كده، -7 زائد 5 يبقى -2. طب 6 ناقص 2 4 يبقى -2 و4 مش دي، -2 و4 أهي. درس يا جماعة الدوران، هقول لك التعريف عندك تشوف يقول لك إيه؟ تحويل تدور به كل نقطة. كلمة تدور خلاص الموضوع منتهي، يبقى هي اسمها إذا تعريف إيه يا جماعة؟ الدوران. تدور كل نقطة من نقاط الشكل بزاوية معينة واتجاه معين حول نقطة ثابتة يا جماعة. ده تعريف مين؟ زي ما قلنا تعريف الدوران. طب صورة النقطة يا شباب الناتجة اللي هي G2 و3، دوران بزاوية 90. اعرف القاعدة دي كويس. دوران يا جماعة 90 بنعمل إيه؟ لو عندك إكس وواي أبدل أول حاجة بدلهم، هنا واي وهنا إكس، تمام؟ وغير الإشارة الأولى دي. طب عندي 2 و3 يا جماعة، أول خطوة أعملها إن أنا أبدلهم 3 و2، غير دي يبقى -3 وكام؟ -3 و2. السؤال ده اللي هجيب لي رسمة إيه شرطة بشرطة سي شرطة بشرطة يا جماعة، ناتج الدوران ده هو عن إيه؟ بزاوية قياسها كام؟ بزاوية قياسها كام؟ بعمل إيه يا جماعة؟ باخد أي نقطة قدامك نص مثلا بي، مثلا بي، وشوف بقى بي شرطة إيه اللي حصل لها؟ البي عبارة عن كام وكام؟ أدا 1 2 يا جماعة أهي، 2 و 1 2 3 4 2 و4 ده الأصل. طب الصورة فين يا شباب؟ الصورة أدا -2 و4، -2 -4 عامل إيه يا جماعة؟ النقاط زي ما هي، غير بس الإشارات. إذا ده دوران 180 درجة. يبقى كمان نطلع بقاعدة من كده، 180 درجة بيعمل إيه؟ بيخلي النقاط زي ما هي، إكس وواي زي ما هي، ولكن بغير الإشارات فقط. تمام كده، أختار 180. قلنا من شوية 90 بيعمل إيه؟ ببدل غير الأولى. طب 270، 270 يا جماعة أبدل برضو، يبقى الواي إكس أهي وغير التاني. شوف إن شاء الله مثال عليها اللي بعدها. النقطة 6 يا جماعة بناتج عن دوران 180 درجة. قلنا نعمل إيه؟ اتفقنا بحطها زي ما هي، تبقى 6 برضو وسالب يا جماعة دي، بس غير إيه الإشارات، تبقى دي موجب ودي تبقى سالب، يبقى -6 و3 موجب. -2 و6 ناتجة من دوران 270. اتفقنا بعمل إيه؟ ببدل، أبدلها أول خطوة أعملها أبدلها، يبقى هنا 6 هنا -2 هنا، وأعمل إيه؟ ونغير إشارة التانية تبقى دي موجب. يعني لو كان 90 أبدل أغير إشارة الأولى، يبقى الحل 6 و2. ألخصها كده سريعا برضو، سريعا. نقطة يا جماعة إكس وواي دوران 90 درجة، هيبقى عندك واي وهنا إكس، نغير دي. لو النقطة إكس وواي دوران 270 هبدل وغير التانية دي إكس، وغير التانية إكس وواي دوران 180 درجة، مش هبدل خالص، خليها زي ما هي، غير بس الإشارات فقط، الإشارات. إن شاء الله تكون واضحة. الدرس يا جماعة تحويل هندسة، التحويلات الهندسية. قول لي هنا ينتج عن تركيب انعكاسية متزايلين حول مستقيمين متوازيين يا جماعة. لو قال لي متوازيين أقول له إزاحة مقدارها قد إيه؟ ضعف المسافة بينهم، لو قال لي طلب من المقدار يعني. طب ينتج عن تركيب انعكاسية متزايلين حول مستقيمين متقاطعين يا شباب. طبعا الأولى متوازيين، التانية متقاطعين كده. شيء هنا انعكاس هنا، ثم جاي هنا يا جماعة ينتج عنه إيه؟ دوران. طبعا دوران بزاوية قياسها كام؟ بزاوية قياسها ضعف الزاوية المحصورة بين المستقيمين. تمام كده. أوجد صورة الشكل التالي يا جماعة الهندسة إذا حصل له انعكاس حول محور واي ثم انعكاس حول محور إكس. في الامتحان ممكن يجيلك حاجة واحدة منهم بس، تيجي واي فقط أو إكس فقط يا جماعة.
فانا هجيب عند الدبليو والاكس يا جماعه، هجيب اول حاجه ايه؟ الدبليو شرطه والاكس شرطه. دي انعكاس حول مين؟ انعكاس حول واي. اتفقنا حول واي بثبت الواي يا جماعه زي ما هي، يبقى الستة دي زي ما هي، وغير اشاره التاني باربعه. ثبت الواي اللي هي الواحد، وهي بره يا جماعه اربعه. تبقى الرسمه عامله ازاي يا شباب؟ طب انا عايز ارفعها سنه معلش. هي 4 و6 و4 و1. تمام كده. هنا 4 1 2 3 4 و1 اهي، دي اللي يهمنا يا جماعة اكس شرط. 6 و1 يا جماعة اهي، دي الدبليو شرط. وصلهم ببعض. ده يا جماعة الشكل، لو عملت له انعكاس حول مين فقط؟ حول واي فقط. طب هعمل انعكاس لده يا جماعة تاني حول مين؟ حول اكس. ده حول اكس. حول اكس يعني هجيب الدبليو شرطتين حول اكس. ثبت الاكس يا جماعة، تبقى 4 زي ما هي، يبقى ده سالب 6. والاكس شرطتين ثبت برضه الاكس وغير مين؟ شرط الواي. يبقى 4 وسالب 6، ده 1 2 3 4 5 6. هنا كده يا جماعة هو ده اللي هي الدبليو شرط، شرطتين. والتانية 4 و1، 4 وسالب 1 يا جماعة هنا، دي الاكس شرطتين. وصلهم ببعض. هو ده يا جماعة شكل المطلوب في الآخر. تمام كده. اتفقنا في الاختبار ممكن يجيلك يطلب حاجة واحدة بس، يا ده يا ده، مش هيطلب الاتنين، غالبا مش هيطلب الاتنين. تمام كده. يلا شوف اللي بعده. لو الفكرة وصلت خلاص يا جماعة نجيب أفكار تانية. التماثل هنتكلم برضه فيه سريعا، واللي يا جماعة بين إذا كان الشكل ده له محور تماثل أم لأ، وإذا كان كذلك ارسم محاور التماثل. طبعا متوازي الأضلاع يا جماعة لا يوجد، هنا لا يوجد له محور تماثل، والشكل ده برضه لا يوجد محاور تماثل. ليه؟ مقدرش أرسم خط كده أبدا أو كده يقسمه بحيث اليمين زي اليسار مثلا، مفيش. طيب هنا يا جماعة مثلث مثلا متطابق الضلعين. متطابق الضلعين يا شباب، هو طبعا سؤال مش واضح. لو قال لك متطابق الضلعين خط واحد، محور واحد فقط، أقول له واحد. لو متطابق الأضلاع يبقى له 3. تمام كده. طيب هنا الشكل ده، ده يا جماعة له 5 محاور تماثل. طب بتيجي ازاي؟ شوف لو رسمنا محور كده، هذا واحد من كل ذراع، 1 2 اهو يا جماعة، 3 4 اهو، 5. واضح كده؟ ده شكله خماسي، يبقى له برضه طالما هو خماسي منتظم له 5 محاور تماثل. أنا رسم مش دقيق 100 ولكن يعني بحاول يا جماعة كده. 4 والخمسة. طبعا أنت ترسم بالمسطرة بيكون رسمك أكثر دقة من دي، يبقى 5. شوف كده يا جماعة فوق، مثلا بقول هنا حدد عدد محاور التماثل. الأشكال دي المربع يا شباب، المربع له 4. 4 خلي بالك، لو ده مربع أهو، ده محور وده محور، هنا محور وهنا محور. طب لو هو مستطيل، لا 2 فقط، اللي هو ده وده. طب بالنسبة لده يا جماعة ليس محور التماثل. ليه؟ لو طبقتهم على بعض غير مطابقين. ماشي. شكل الطائرة الورقية يا جماعة اللي هي عاملة كده أصلا، عاملة كده الطائرة الورقية أهي، أعتبر ده محور تماثل. تمام كده. هل ده محور تماثل؟ طبعا لا. وهنا إيه؟ قلنا ده 2، ده 4، ده 1. الدايرة يا جماعة لها عدد لا نهائي، عدد لا نهائي من محاور التماثل. في ناس بتقول لك برضه 365 على أساس إن هي لها 365 درجة يعني، بس طبعا ده كلام غير منطقي. الصح عدد لا نهائي من المحاور. المثلث يا جماعة بيطابق الضلعين، ضلعين قد بعض بالظبط، ده زي ده. إذا إيه؟ أقدر أرسم محور واحد فقط. فلو قال بالمناسبة شبه منحرف متطابق الساقين، يعني زي كده يا جماعة، هو ده عبارة عن إيه؟ جزء من مثلث متطابق الساقين، يعني ده زي ده. هرسم برضه محور تماثل واحد فقط، واحد. متوازي الأضلاع لا يوجد. مثلث متطابق الأضلاع يا جماعة أضلاعه كلها تبع بعضها 3، ده قد ده قد ده، أرسم 3 محاور تماثل، أقول له 3. واضح كده؟ المثلث مختلف الأضلاع زي مثلا ده مختلف، لا يوجد.
شوف كده يا جماعة اللي بعد كده التمدد. بس هنتكلم يا جماعة الأول عن التمدد. هنحل منها سؤال أو اتنين بس مش أكتر من كده. حدد إذا كان الشكل ده هو تمدد تكبير أم تصغير. اتفقنا يا جماعة لما يكون الشكل تمدد تكبير يبقى معامل التمدد عندك أكبر من 1. لو كان أقل من 1 يبقى اسمه تصغير. طب بعرفها إزاي؟ بقسم بعد الصورة على بعد الأصل. الصورة اللي هو هنا طبعا كيو شرطة أهي، يبقى الصورة عندك 15 على مين؟ على 5 هتساوي يا جماعة 3. ده اللي هو معامل مين؟ معامل التمدد. 3 أكبر من 1 صح؟ إذا هو يقول له إيه؟ تكبير. طب هنا مثلا بشرط يا جماعة، إذا برضو التمدد عندك 8 والصغير 6. أما أقسم على 4 على 2 تبقى 4 على 3 برضو يا جماعة دي أكبر من 1 صح؟ برضو تكبير. طب في حاجة تصغير ولا إيه؟ هنا مثلا الصورة يا جماعة الصغيرة دي الجزء الصغير هنا تمام كده، الكبير 12 والصغير 8 صح؟ هقسم الصورة اللي هي 8 على الأصل 12. طبعا ده أقل من 1 يبقى اسمه إيه يا جماعة؟ ده تصغير. هنا الصورة برضو يا جماعة 4.5 والأصل 9. طبعا ده برضو أقل من 1 تصغير. سيبك من ده عشان ياخد وقت كبير. الدايرة يا جماعة ومحيطها، قلنا محيط الدايرة بيساوي كام؟ محيط الدايرة اللي هو السي مثلا بتساوي الدي في باي. طب ايه هو الدي؟ ده اللي هو الديامتر أو القطر، وبتساوي كمان 2 ار باي. حسب ار ده هو الراديوس نصف القطر يا جماعة، ده نصف القطر. بقول له نصف القطر في 2 في باي أو القطر في باي على طول مرة واحدة. طب يا جماعة ايه هو القطر؟ الأول إيه هو الوتر؟ الوتر هو قطعة مستقيمة طرفاها على الدايرة زي اس ار مثلا. طب القطر هو وتر يمر بالمركز. طب نص القطر هو نصف من قطعة مستقيمة طرفها جزء على الإيه؟ على في المركز والنصف الآخر على الدايرة. ده اللي هو نصف القطر يا جماعة. ودي هنا في الدايرة يا جماعة اسمها إكس. طبعا رمز الدايرة تعمل دايرة زي كده ونقطة دايرة إكس. القطر هو مين؟ طبعا القطر اللي هو زد تي الوحيد اللي يمر بالمركز. أقول له زد تي، أختار زد تي. في الدايرة يا جماعة ار إذا كان قال لي الاس يو كلها 16 القطر كله يا جماعة 0.2، فإن ار تي بكام؟ ار تي عبارة عن نص القطر. طبعا هو نص ده يا جماعة اقسم ده على 2 يعني هتساوي 8 1/10. ده 8 1/10، ده 8 1/10، ده 8 1/10، لأن كلهم أنصاف أقطار. إذا كان نصف قطر الدايرة يا جماعة يساوي 2.5 فإن محيطها يساوي كام؟ أجيب من نص الدايرة من نص القطر أجيب القطر كله. القطر بيساوي 5 يبقى المحيط بيساوي كام يا جماعة؟ هيساوي 5 في الباي 3.14. 5 في 24، 5 في 1 ب5 و2 7، 5 في 3 بكام؟ ب15. يبقى 5.7 الشباب اللي هي عندك من أقرب واحدة. طبعا ضرب من إيه؟ المحيط القطر 15.7. السؤال اللي بعده، إذا كان محيط الدايرة يا جماعة 18 فالقطر يساوي كام؟ عارفين طبعا إن قلنا السي بتساوي الدي في الباي. طب أنا جاب لي ده يا جماعة السي ب18 والباي معروفة. طلب الدي، مطلوب الدي هتساوي كام؟ هتساوي 18 اسم الباي 3.14. تمام كده. هي طبعا بالشكل كده أقرب واحدة من أنسب واحدة ليها هي دي. عايز تتأكد من حلك هتجيب الحاسبة 18 تقول له كده 18 يا جماعة اهي اسمة ايه؟ تقسيم الباي تقول له شيفت اكس أس 10 زي كده 5.7. الحل ب5.7. قياس الزوايا والأقواس يا شباب. طبعا عارفين إن الزاوية المركزية اللي هي زاوية إكس مثلا يا جماعة بتساوي قياس القوس المقابل ده. في حاجة اسمها قياس القوس، في حاجة اسمها طول القوس، مختلفين. الطول لو بقيس بالمسطرة كده بالمسطرة كنا قطعتها من هنا ومن هنا وقيسها بالمسطرة يا جماعة كده.
لكن القياس هو يساوي مين؟ زاوية مركزية، بيساوي مدى دائرية القوس. طبعا يا جماعة قياس مجموع زاوية مجموعة نقطة كلها بتساوي كام؟ 360 درجة. عايز إكس، أقول له إكس بتساوي 360 ناقص 155 زائد 125، يعني 360 أدا 10 3 و5 8 يا جماعة. هي عندك 200 وكام؟ و80 اطرح هذا صفر، 16 ناقص 8 ب8 يا جماعة، 8 يبقى عندك ب8 درجة بس، يبقى إكس بتساوي 8. السؤال اللي بعده، في الدائرة نفسها يا جماعة أو في دائرتين متطابقتين يكون القوسين متطابقان إمتى؟ إذا كانت الزاوية المركزية متطابقة. أختار متطابقة يا جماعة. الار تي قطر في الدايرة إذا كان القطر يساوي 9، القطر يساوي 9 لأن الطول بيساوي كام؟ طبعا قلنا من شوية في فرق بين قياس القوس وطول القوس. قياس القوس يا جماعة هو نفس الزاوية المركزية المقربة أو ضعف الزاوية المحيطية. القوس اللي هو عندك الكيو تي مطلوب، اللي هو الكيو تي ده محتاج هنا من طوله. الطول يا جماعة اعتبره اس بتساوي ار سيتا. ايه هي ار؟ نصف القطر، وسيتا قياس الزاوية بس بشرط تكون بالقياس الدائري. واضح؟ فالقطر عندك 9 يبقى نص القطر بس 4.5 ضرب الزاوية اللي هي 112. أحولها يا جماعة إلى راديان ازاي؟ أضرب في باي على 180. حطها في الحاسبة زي ما هي كده وشوف. نقول له هنا 4.5 في 12، 4.5 ضرب 12 ضرب باي مقسوم على كام؟ على 180. يبقى كام عشان نشوفها أوضح؟ هتساوي طبعا اس دي يا جماعة عندك 4.5 في 12، لا هي 112 معلش أنا آسف، 112 وليس 12، عشان كده مجتش ولا إجابة صح. حط واحد بس هنا، زود واحد كله يساوي تاني يا جماعة ب8 79%، يعني 88 من 10. 88 من 10 اللي هي دي كده. هنا بقول يا جماعة السي جي والاي دي قطران في الدايرة. حدد إذا كان القوس كل مما يأتي أكبر، قوس أكبر أو أصغر أو نصف دايرة ثم موجود قياسه. جميل جدا يا شباب. طبعا القوس الأصغر يا شباب بيكون أصغر أقل من 180، والأكبر أكبر من 180، والنصف دايرة بيساوي 180. فالقوس اللي عندي سي دي، سي دي يا جماعة أهو، طبعا ده قوس أصغر، أقول هنا قوس أصغر بيساوي كام؟ بيساوي زي المركزية المقابلة له، يساوي 55 درجة. طب القوس سي جي، سي جي يا جماعة جاي كده، طبعا سي جي هتيجي من هنا أو هتيجي من هنا، مفيش فرق خالص، هو نصف دايرة يا جماعة، نصف دايرة، دائرة وبتساوي 180 درجة. طب القوس يا جماعة جي سي اف، بدأ من الجي، خلي بالك جي وبعدين سي ثم اف، مينفعش تمشي كده وبعدين ترجع تاني، لأ هو إذا هو كده سي جي اف يا جماعة لحد هنا كده، تمام. طب من هنا لحد هنا نص دايرة يا جماعة. طب أقول لك على حاجة، هي كلها كام؟ نمسح بس ده عشان تبان الصورة أوضح. القوس اللي اسمه جي سي اف، يعني الدايرة كاملة ناقصة بس الجزء ده يا جماعة، ناقصة دي بس، دي 35. هتقول طبعا ده قوس أكبر، ده قوس أكبر يا جماعة، قياسه بيساوي كام؟ 360 ناقص 35. أهي أنا 10 ناقص 5 5، 5 ناقص دي 25 يا جماعة، 325 درجة. اللي بعده الأقواس والأوتار يا شباب، الدرس اللي بعده. سؤال سهل جدا، بيقول لك إيه؟ إذا كان ال E دي ب30، E دي كلها يا جماعة 30،
سي دبليو يساوي دبليو اف. سي دبليو يعني البعد يساوي ايه يا جماعة؟ يساوي البعد وعمودي، إذا الوتر يساوي الوتر. تمام. إذا ده ونص كان يا جماعة، ده 15 وده 15 ودي كمان يا جماعة على فكرة 15 ده 15 بيساوي بعض. وقال لي أوجد دي اف. سؤال سهل جدا. دي اف بتساوي 15. اختار رقم خلاص. سؤال مفيهوش أي فكرة خالص. هنا في الدائرة الأولى يا شباب إذا كان ال AB هنا الفكرة فعلا إذا كان ال AB قطر عمودي على الوتر، يعني يا جماعة زاوية قايمة. طالما هو قطر يا جماعة وعمودي إذا هو ينصف، إذا دي تساوي دي. تمام كده. وكذلك القوس إيه؟ نصف برضه القوس ده يساوي ده. إذا كان ال OB ب10، OB الجزء ده يا جماعة هو نص القطر ب10 يعني، وال AA بتساوي 2، AE دي ب2. لما دي ب2 يا جماعة طبعا كلها 8 كلها 10 إذا دي 8 دي كده 8. أوجد طول سي دي. سي دي كله بكام يا جماعة؟ أنا هجيب سي إي بس وأضربها في 2. طب إزاي؟ هوصل دي بدي كده يا شباب. هو كونت مثلث، أصبح عندي مثلث قائم الزاوية نص القطر ب10. الجزء ده قلنا ب8. نجيب ده يا جماعة، نجيب ده من فيثاغورس. هتقول له هنا إيه؟ سي إي بتساوي الجذر التربيعي ربع 10 ب100 مربع 8 ب64 يطلع جذرها 36. يعني كام؟ يطلع ب6. دي ب6 ودي كمان 6 يا جماعة كلها على بعضها بتساوي كام؟ بتساوي 12. الزوايا المحيطية يا شباب قلنا من شوية الزوايا المركزية بتساوي القوس المقابل لها، ولكن الزاوية المحيطية بتساوي نصف قياس الزاوية المركزية. إذا المحيطية بتساوي نصف القوس المقابل. تمام كده؟ ولو عندي يا جماعة زاويتين زاوية F وزاوية E مشتركان في القوس HG، إذا ال F تساوي مين؟ تساوي E. هنا هقول له يعني مطلب مني X، أقول له 10 X ناقص 4 بتساوي 8 X زائد 6. هجيب دي هنا يبقى 2 X بس، وادي 4 هناك يا جماعة هتساوي 4 زائد 6 ب10. يبقى الإكس بتساوي كام؟ 5. نختار 5. هنا يا جماعة بيقول له قياس زاوية A بتساوي كام؟ قياس A طبعا A زاوية محيطية بتساوي نصف قياس القوس المقابل ده. نصف القوس المقابل يعني نص قياس ده يا جماعة. طب ده 170 يبقى نص 170 يعني هتساوي 5 و8. طالب مني هنا قياس القوس WX. القوس يا جماعة ده WX ده مطلوب. طيب دي كده نصف دايرة قياسها 180 درجة صح؟ طب والقوس تعرف أجيبه من أول W لحد WY أجيبه؟ طبعا بيساوي ضعف الزاوية المحيطية. يعني القوس اللي هو WY بيساوي 2 في 57 يعني ب114. ده يا جماعة كده 114. يبقى القوس ده كام؟ أقول له 180 ناقص 114 هيساوي 66. يبقى القوس ده يا جماعة بيساوي 66. المماسات يا شباب. طبعا المماس عندنا حاجتين، حاجة اسمها القاطع وحاجة اسمها المماس. القاطع بيقطع الدايرة في نقطتين، المماس يقطعها في نقطة واحدة بس اسمها مماس زي كده. هقول لي هنا يا جماعة حدد إذا كان الشكل ده الاف جي مماس للدايرة ولا لأ. امتى يا جماعة يكون مماس؟ يكون مماس إذا كان عمودي على نصف القطر. بمعنى يا جماعة لو دي هي زاوية قايمة، إذا دي زاوية قايمة إذا دون إيه؟ مماس. الجي اف يكون مماس. تمام كده؟ طب أعرف إزاي زاوية قايمة ولا لأ يا شباب؟ عندي مثلث بالشكل ده في أكبر ضلع اللي هو 12، أقول له 12 تربيع بتساوي 144. تمام كده؟ طيب ضلعين القايمة 6 تربيع زائد 10 تربيع أربعهم لو بيساويها إذا هو قايم الزاوية. لو الضلعين أقل إذا هو منفرج الزاوية، لو أكبر يبقى هو حد الزاوية. طب دي بدنا إيه؟ 36 زائد 100
يعني 136. صح كده يا شباب؟ إذا الوتر أكبر منها. قول له إيه يا جماعة؟ ليس مماس. طب السؤال اللي جنبه، إذا كان مضلع يحب الدايرة أوجد قيمة إكس. طبعا يا جماعة لما تلاقي عندك دايرة، إذا عندك دايرة في ممسين متقاطعين خارج الدايرة زي كده، إذا ده يساوي ده في الطول. تمام؟ فهنا طلب منك قيمة الإكس وهذا المحيط كمان يا جماعة. الإكس اللي نجيبها الأول، المحيط اللي هو عندك الكيو تي يساوي الكيو يو، صح؟ يعني 2 إكس بتساوي 14. أما أقسم يا جماعة على 2 وعلى 2، الإكس بتساوي كام؟ 7. جبنا إكس خلاص. تمام كده؟ إذا يا جماعة الجزء ده ب14 ده كده. طب هنا ده 17، إذا ده كمان 17، بس ده كله 27 صح؟ يبقى الجزء ده كام؟ 10. يبقى ده يساوي 10 كمان. تمام كده؟ يبقى أقول له يا جماعة المحيط بيساوي، المحيط ده كله كام؟ 10 زائد 14 24، وده كله 27 زائد هنا 14 يا جماعة زائد 17، 4 زائد 7 11 بقى 31. جمع كله مع بعضه، هنا 8 و4 12، هنا 4 و2 6، 6 و2 8، 82 طبعا إنش. أوجد قيمة إكس يا جماعة هنا الشكل الآتي ده. هو المفترض إن القطعة المستقيمة لا تبدو مماس على إنها مماس فعلا، يعني على إن القطعة كيو إس مماس بالفعل. طب يا جماعة إذا كانت مماس، عندك قانون بيقول لك بيقول الجزء ضرب الكل بيساوي ده تربيع، الجزء ده تربيع، يعني 2 ضرب 2 زائد إكس بتساوي 4 في 4 ب16. طب نضرب يا جماعة، نضرب كده داخلي، يبقى 2 في 2 ب4 زائد 2 إكس تساوي 16، وادي الطرف هنا بإشارة مخالفة، يبقى 2 إكس بس بتساوي 16 ناقص 4 ب12. أما أقسم على 2 إكس هتساوي 6. طب هنا يا جماعة ممسين متقاطعين خارج الدايرة، إذا هم مطابقان. أقول له 5 إكس ناقص 8 تساوي 3 إكس، هدي الطرف التاني ده وادي هنا، يبقى 5 إكس ناقص 3 إكس ب2 إكس بتساوي 8. أما أقسم يا جماعة على 2 وعلى 2، إكس هتساوي 4. السؤال اللي بعده، القاطع والمماس وقياس الزوايا يا شباب، وقياس الزوايا. بقول لي قيمة إكس هنا تساوي كام يا جماعة؟ قيمة إكس طبعا هنا قاطع يا جماعة ومماس متقاطعان خارج الدايرة بيكونوا زاوية اسمها إكس. إكس بتساوي بتساوي نص قياس القوس الأكبر اللي بره اللي هو البي ار طرح القوس اللي جوه يا جماعة الصغير اللي هو الان ار. طب أجيب ده إزاي يا جماعة؟ الدايرة بالكامل 360، اجمع ده مع ده وتروح 168 يا جماعة، بس 108 و62 أدا 160 وكمان يا جماعة 10 100 170. اطرح 170 من 360، 16 ناقص 7 9 صح كده، وده يبقى كام يا جماعة؟ 2 صح 190، يبقى ده 190. يبقى الإكس هتساوي نص القوس الكبير 190 طرح القوس الصغير يا جماعة اللي هو 62، يعني نص 10 ناقص 2 ب8، 9 ناقص 6 طبعا دي بقت 8 معلش، 8 ناقص 6 ب2 128. أما أقسم يا جماعة على 2 وعلى 2، أدا عندك أدا 6 وده 4 يبقى 64. السؤال اللي بعده نفس الفكرة بالظبط يا شباب، نفس الفكرة. الزاوية برضو الخارجية اللي هي 2 إكس هتساوي نص القوس الأكبر اللي هو 9 إكس ناقص 1 طرح القوس الأصغر اللي هو 94. فبضرب كل جماعة في 2 خلاص بالنص، اضرب في 2 يبقى 4 إكس بس بتساوي 9 إكس ناقص طبعا ناقص 1 ناقص 94 بناقص 95. نجيب 4 إكس هنا يا جماعة مع 9 إكس
أصبحت 5 إكس بس، وديت الطرف التاني 95 بقى موجب. لما أقسم على 5 وأقسم على 5 إكس هتساوي 19. أختار 19. طبقنا بس القاعدة على الرسم. طيب يا جماعة، إذا كانوا متقاطعين داخل الدايرة إيه اللي بيحصل؟ بدل ما أقول له طرح أطرحهم من بعض بجمعهم على بعض بس. يعني هنا أقول له طب من مثلا زاوية واحد بكام؟ أقول له زاوية واحد بتساوي نص أي واحد فيهم مش تفرق، إن جمع 86 زائد التاني 134 أهي. نص القوس ده يا جماعة زائد القوس ده. افرض طلب الزاوية دي أجيب دي وأطرحها 180 بس كده. أول راح أقول لك يا بتساوي نص بره، اقسم كله على نص 43 يعني زائد نص 134 أدا 6 وهنا 7. اجمع 76 يا جماعة 46 أدا 100 ويبقى 100 وإيه و10. يبقى زاوية واحدة يا جماعة بتساوي 110. أعملها بالحاسبة وريح دماغك. قطعة مستقيمة خاصة يا جماعة، احنا بنتكلم بس عن قطعة مستقيمة فقط، مفيش غير زوايا خالص بدون زوايا. أول خاصية بتقول لك يا جماعة عندك إيه؟ إذا عندك مستقيمين متقاطعين داخل دايرة فإن حاصل ضرب الجزء ده كده هنا في ده يساوي ده في ده. بمعنى تاني الخمسة في 12 بتساوي 6 في إكس. 6 في إكس اقسم على 6 واقسم على 6 مثلا فعل الاتنين إكس هتساوي 10. أو تقول له 6 إكس بتساوي 60 واقسم على 6 واحد برضه هيدينا إيه 10. طب هنا يا شباب السؤال اللي بعده، متقاطعين ده خارج الإيه؟ خارج الدايرة، يبقى الجزء الأصغر في الكل يساوي الأصغر في الكل. أصغر هنا يا جماعة إكس. طب الكل كام؟ الكل إكس زائد 6 هتساوي 2 ضرب الكل اللي هو 14. ماشي. يبقى عندنا إكس تربيع زائد 6 إكس هتساوي 28. أقدر أحلها لو ينفع بتحلها، بس طبعا دي مينفعش تتحلل خالص، مفيش رقمين ضربهم 28 الفرق بينهم 6. أحلها بالمربع أو بالقانون العام يا شباب. هنا كان مربع يكون كويس برضه عادي. أجيب مربع نص معامل إكس، طبعا معامل إكس بكام؟ ب6 نصه ب3 أربعه يبقى 9. يبقى هضيف 9 يا جماعة على الطرفين، هضيف 9 هنا وهنا. ده أصبح مقدار ثلاثي مربع كامل عبارة عن قوس واحد بس. إكس دي جذرها يا جماعة 3 تربيع هيساوي هنجمع دول مع بعض 37. آخد جذر الطرفين أصبح إكس زائد 3 يا جماعة بتساوي، إما أقول له جذر 37 موجب أو سالب. طيب ناخد كده الحالتين يا جماعة مع بعض. إكس هتساوي إيه؟ إما أقول له سالب 3 زائد جذر 37 أو إكس بتساوي سالب 3 ناقص جذر 37. طبعا ده كله سالب إذا مرفوض. أخد بس ده يا شباب حطها في الحاسبة كده وشوفها هتجيلك كام. الحاسبة تعالى حاسبة في جنب كده عشان تباني. نقول له يا جماعة هنا سالب 3 سالب 3 أيوة زائد جذر 37 اس بتلاتة وكام؟ وتمانية من 10 من 8 من 100 معلش 8 من 100 أو قربها تبقى 3.1 يا جماعة. 3.1 هي الصح، إنما التانية محسوبة إن كلها سالب، مفيش حاجة اسمها طول بالسالب يا شباب. طب هنا قول لي أول قيمة إكس، هعمل نفس الكلام بالظبط بس خلي بالك ده مش قاطع ولكنه مماس. أقول له الجزء في الكل يبقى 5 مضروبة في 5 زائد إكس بتساوي المماس تربيع دي يا جماعة 81. 9 في 9 ب81. 5 في 5 في 25 زائد 5 إكس ب81. حد هنا يا جماعة بإشارة سالب 18 ليه 81. يبقى 5 إكس بس 81 ناقص 25. 5 إكس 8 ناقص 5 3 تمام كده
برضه قلت 18. غلطان. 11 ناقص 5 ب6. معلش. بعدين 7 ناقص 2 يا جماعة ب5. 56 على 5 يبقى إكس بتساوي إيه؟ مقسم على 5 وعلى 5 ده 1. كمان 1 يا شباب. عندك باقي 1. 10 على 5 فيها ال2 بعد الفصل. يبقى لحد 11/10 اعملها بالحسبة ورقة الورق. طب نيجي اللي بعد. بقول لك يا شباب قيمة إكس هنا بكام؟ قيمة إكس هنطبق نفس الكلام. الجزء إكس في إكس زائد 12 بيساوي 12 تربيع. هعمل نفس الكلام بالظبط. إكس مضروبة في إكس زائد 12 بيساوي 12 تربيع كمان اللي هي 144. 12 في 12 يبقى إكس تربيع زائد 12 إكس ب144. تمام كده. أجيب مربع نص معامل إكس. 12 نصه ب6 تربيعه 36 يا جماعة. يبقى أنا هضيف على الطرفين 36. تمام كده. أصبح عامل إزاي يا شباب؟ إكس زائد جذر دي ب6 تربيع. ده أجمعهم مع بعض 170 180. هجيب يا جماعة جذر الطرفين. يبقى الإكس زائد 6 بتساوي موجب وسالب جذر 180. هناخد طبعا الموجب بس اللي هو إيه؟ الإكس بتساوي سالب 6 زائد جذر 180. إنما التانية سالب 6 ناقص جذر يا جماعة يطلع كلها سالب مينفعش. وأجيب الحاسبة كده سريعا. أقول له هنا سالب 6 يا جماعة زائد جذر 180 يساوي وإس دي أهو 7.4. نختار 7.4. يا جماعة رقم إيه؟ رقم د. أختار. معادلة الدايرة يا شباب. الدايرة طبعا لها معادلة لازم نحفظها كويس. عبارة عن إيه؟ إكس ناقص اتش تربيع زائد واي ناقص كي تربيع بتساوي الار تربيع. طب ايه هي الاتش وكي يا شباب؟ اذا عندك دايره زي كده والمركز عندك اتش وكي ده المركز. فالمسافه دي نص القطر سموها ار. فقال لي هنا اكتب مع الدايره يا جماعه التي ايه مركزها كذا ونص قطرها كذا. لما يجي سؤال زي ده لازم اكتب القانون يا جماعه عشان ما اتلخبطش نفسي. خد درجه عليه. اكس ناقص اتش تربيع واي ناقص كي تربيع برضه بتساوي ار تربيع. طب اكس يا جماعة الاتش بكام اهي؟ ناقص 9 تربيع. واي ناقص 0 يا شباب احكي لنا واي بالظبط. واي تربيع بس هتساوي ار تربيع. نص قطر ب5 اربعها تبقى 25. طب قال لي يا جماعة اللي بعدها مركز نقطة الأصل وتمر بنقطة 2 و2. يبقى لازم أحسب الأول مين؟ الار. أحسب الار ازاي يا شباب؟ عندك نقطتين 2 و2 وصفر وصفر. كيف أجيب المسافة بينهم؟ بالقانون اللي بيقول لك يا جماعة هو الار بتساوي جذر التربيع اكس 2 ناقص اكس 1 تربيع زائد واي 2 ناقص واي 1 تربيع هتساوي طبعا 2 ناقص 0 يا جماعة ب2 تربيعها 4. 2 ناقص 0 برضه نفس الكلام ادينا 4 يعني جذر كام؟ جذر 8. تمام كده؟ ده اللي هي الار يا جماعة جذر 8. طبق كده في القانون يبقى اكس نقطة الأصل طبعا اكس ناقص 0 يا جماعة باكس يبقى دي اكس بس تربيع برضه واي تربيع هتساوي ار تربيع يا جماعة. أربع دي 4 يروح مع الجذر يبقى تساوي 8 بس. ودي المعادلة بمنتهى البساطة. هنا يا جماعة طلب جاب لي رسمة جاهزة. تمام كده. طلب منك برضو نص القطر. طلب منك تكتب المعادلة ديت لازم أجيب نص القطر والمركز. المركز أهو 3 و3 جاهز. إزاي يا جماعة أجيب نصف القطر؟ أكتر من طريقة هجيبها هنا في الرسمة دي. أكتر من طريقة. أول حاجة أجيبها ممكن أجيب المسافة دي ودي يا شباب. المسافة زي ما قلت من شوية نفس السؤال. أول القانون هو بيقول لك جذر 6 ناقص 3 ب3 تربيعها 9.
برضه يا جماعة 6 ناقص 3 في 3 برضه تربيع هي 9، صح كده؟ يعني هتساوي جذر كام؟ 18. دي الآر. طبق في القانون اللي بيقول لك إكس ناقص 3 تربيع واي ناقص يا جماعة 3 برضه تربيع. الآر هي بجذر 18 لما ربعها الجذر يروح يساوي جذر 18. في حل تاني يا جماعة كان ممكن أجيب الآر بيها برضه، إن أنا أوصل دي كده بالمركز، أنت بتمر بالمركز أهو، وأوصل دي 3 ودي 3 صح؟ إذا دي كام؟ 3 جذر 2. لو دخلت دي جوه تخش ب9 تطلع برضه 18. يبقى برضه الآر بتساوي كام عندك؟ 3 جذر 2 أو بتساوي يا جماعة إيه؟ دي نفسها 3 جذر 2 أو 18. طب نيجي لده يا شباب، هنا السؤال واضح جدا، نص قطر بتساوي الرسم 2.5 أهو، شوف 2.5 هنا في جميع الاتجاهات 2.5 2.5 2.5. طب المركز يا جماعة عند كام وكام؟ المركز عند، شوف كده معايا، ده 1 2 3 يبقى إكس ب3 واي يطلع فوق 1 2 3 و 2 يبقى الاتش يا جماعة والكي اي. هقول له هنا إكس ناقص 3 تربيع زائد واي ناقص 2 تربيع بتساوي ار تربيع يا جماعة 2.5 تربيع، يعني هتساوي كام؟ إكس ناقص 3 تربيع واي ناقص 3 برضه يا جماعة تربيع 25 في 25 ب600 زي ما قلنا 25 والفاصلة الرقمية. دي معادلة دي يا جماعة المطلوبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.